ساعات نقول كيفاش الخلاص نتاعي يطير قبل ما يكمل الشهر. هذاك هو انا، الحمد لله ناخذ في شهرية، ولكن الكلها ماشية في الفاتورات. ساعات نعمل سوايع زايدة باش ناخذ هكا شوية فلوس زايده، وفي الاخر شنو نقعد نعمل؟ نقعد على الطاوله، نشد ال fichier Excel ولا ال calculatrice ونبدا نحاول نحسب باش نشوف كيفاش نكمل الاسابيع، خاطر هكا تعمل الامهات، مش هكا؟ نقاوم ونبقاو واقفين حتى واحنا طايحين من التعب. ولكن في ليلة والدار ساكته، وقتها كان قلبي ثقيل، هزيت صوتي بشوية وقلت: يا ربي، لازم يكون فما اكثر من هكا. وتوا نجم نقول لك اللحظة هذه بدلت كل شيء. فهمت انه ما نجمش نبقى معلقه في خلاص واحد ونقعد نستنى في حياتي تتبدل وحدها. بديت نتعلم بشوية بشويه، مش في ليلة ونهار ومش بالكمال، ولكن عملت خطوة بخطوه. واللي لقيته، شنو اللي لقيته؟ هو الامل، طريق نرجع فيه لنفسي، طريق نرجع فيه ثقتي. واذا انت تعيش في فترة وين كل شيء حاسه هكا مشدود، صدقني انت مش عالق، انت قاعد تتشكل لحاجة اكبر. سجل الكلام هذايا للنهارات اللي يلزمك تتفكر فيهم انه التغيير ممكن. واذا تحب تغير، اتصل بيا.